فيسبوك تاعك. انا واش نقول لكم؟ نقول لكم الحمد لله كي راكم بخير، نتلاقى بكم بخير. واسمها ال page؟ واش من ال page تاعي؟ علاش نروح لطبيب العينين؟ عينيا، شوفوا، انا الانسانة اللي نتبع عينيا. عندي مشكل تاع عينيا من صغري، عندي مشكل تاع عينيا من الصغر، وعادي نتبع فيه، عادي عادي جدا، ما عنديش كاع مشكل في عينيا، ما عنديش مشكل. دايرة نواظر، ما عنديش حل واحد اخر. في تيبازا نحبوك ما شاء الله. ليلى بنت ليلى، لاباس؟ عادي جدا. سلام، لاباس؟ انا من عين دفله، نتيا من مديه؟ مي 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 répondez لي. سيلين، كاش تحضيرات رمضان؟ مازال رمضان، واش من تحضيرات؟ قولي لنا واش من صبيغه نتاع شعرك شابه، من بعد ندير لكم la couleur. كيما واحد الخطرة كنت ندير لكم la couleur تخرج قريب كيما هذه، نديرها ومن بعد نقول لكم كاش تحضيرات لرمضان. love you خديجه، merci beaucoup. لينا لانا، ما شاء الله عليك، تواضع واناقه وثقه. شوفوا، نعطيكم واحد المعلومة باش ديروها في راسكم. ديروا في بالكم بلي الانسان المتواضع هو انسان واثق. شكون اللي هو ماهوش متواضع؟ الانسان اللي ماهوش واثق، ماهوش واثق في قدراته، يكون متكبر باش يغطي، يا اما هو حاس بالعظمة. كاين ناس وقتاش يحسوا بالعظمه؟ مثلا نحكي لكم واحد الناس مثلا يشوفوا مثلا خدمتهم راهي بدات تمشي مثلا، او يمشي خدمته تمشي، يبدا يطلع في روحه، يبدا يحس بالعظمه، يبدا يقلل من قيمة الناس، يبدا هذا الانسان يعيطوا له، يبدا يحس بالعظمة وجنون العظمه، وهذا الانسان ما يروحش بعيد. الناس المتكبر، ديروا في بالكم بلي الانسان المتكبر انسان ما يحبوش ربي، هذه اول حاجه، وما يحبوش الناس. كاين حاجة واسمها الهيبة وكاين التكبر، كاين deux choses différentes. كاين انسان كي تشوفيه قدامك تهابي تروحي تهضري معاه، وكاين انسان كي تشوفيه قدامك ما تحبيش، ماشي تهابي. كاين deux choses، كاين الهيبه، هيبة القيمه، وكاين التكبر اللي يخلي الناس يشوفوه متكبر ومتعجرف وما يحبوش يهضروا معاه. فهمتوني؟ وكاين الانسان الواثق المتواضع. الانسان الواثق المتواضع هو انسان يحبه كامل الناس، هو انسان يحب كاع الناس، هو انسان يحب الخير للناس، هو انسان يكره الشر، انسان متسامح مع نفسه، انسان متسامح مع الناس، واثق من قدراته، واثق من كل شيء عنده. فهمتوني؟ التواضع هو كله ثقه. الانسان المتواضع ماهيش، شوفوا، كاين انسان مذلل وكاين انسان متواضع، كاين deux، كاين زوج، كاين المتواضع وكاين الانسان المذلال. المذلال تشوفوا دائما عنده شغل خلاص خلينا من الناس. كاين متواضع وكاين انسان مذلال، يعني متذلل، يبدا شغل مهبط روحه، منقص من قيمته. فهمتوني؟ واش نقول لكم؟ نقول لكم انا الحمد لله كي راكم بخير. والله عن بالي كادر اللي موراك حتى زغدت الشجرة باش عرفت. الله يبارك، يبارك فيك. خدوج من ولاية بشار، الله يخليك حبيبتي. خصني زيت زيتون حر للدواء. والله ما على باليش واش نقول لك. انا كاين واحد نشري من عندهم، نسقسيه لك ونقول لك. عندهم زيت بكر حر. الا راكي تتبعي فيا من بشار تواصلي معايا عبر الخاص. شوفي، يعني ابعتي لي في الواتساب 07 70 74 50 57، هذا numéro تاع الخدمه، 07 70 74 50 57. اي انسان يتواصل راجل ولا يجي يتمسخر هنا، اول حاجة نديبوزيو حنا plainte، d'accord؟ parce que هذا تاع خدمه. كن بسيطا مهما ارتفع شأنك، فالبساطة للملوك، فجميل الروح ملفت ولو كان بين الحشود. أيوة، شوفوا، الإنسان من تواضع لله رفعه. فهمتوني؟ والناس كاين بزاف اللي ما يفهموش هذا الشيء، وكاين بزاف ناس كي تتواضعي معاهم يفهموا. وهادو الناس الفارغين عقل، bon، ماشي انسان اللي يكون اللي شايف واللي يعرف واللي يحسب باللي ما على باليش كيفاش يحسب، هو عنده هذيك، هو فيه. يقلل من قيمة الانسان، يحب يقلل من قيمة الاشخاص. هذا الانسان الله غالب عليه، ما عندنا ما نقولوا له، الله غالب، هذاك هو عرفه، هذاك واش يعرف. يعني ما نقدروش نلوموا الناس. علاش قلت لكم انا ما نلوم حتى انسان فوق الارض، ما نلوموش، نعطيه. يعني ما هذه هي اللي دائما نقول لكم، كي تقولوا لي في مواقع التواصل الاجتماعي تقولوا لي كي تقلقتي، نقول لكم لا لا، انا جاوبت قد السؤال على حسب هذاك الانسان. هاد الناس كاينين في كل مكان، الناس commenter، الناس تهضر، الناس، بصح الناس اللي تلاقاو معاهم وجه للوجه ماشي كيما الناس اللي تشوفوهم عبر مواقع التواصل الاجتماعي. عاودي لي الرقم 07 70 74 50 57. انا نحب المسافات، كل واحد في مضرب المسافات. شوفوا، اكثر حاجة تخلي العلاقات هي مسافات الامان في العلاقات. مسافات الامان جيدة جدا، وكاين ناس بزاف ما يعرفوش واش معنى même الانسان هذا تروحي ليه للدار، تقعدي عنده، تاكلي عنده، تشربي عنده، دائما خلي هذيك مسافة الامان، ما تضربيش معاه، ما تقوليلوش كلمة ماشي مليحه، ما توجعيش، ما قولي له يعني مثلا حاجة دار لك حاجه، قولي له بلي هاي واش درت لي، واش درت لي، واش درت لي. الانسان يتناقش في الاشياء، يعني نقول لك واش وجعني، تقول لي واش وجعك، يعني شيء عادي انه الانسان هذا كاين فيه بعض المرات تكون كاين سوء فهم مني مثلا ولا منك، ولا كاين انسان يكون عنده سوء فهم الاخر. الانسان لازم يوضح وما يقطعش العلاقات هكذا، يعني بطريقة bête كما نقولوا، رانا كبار. انسان لازم انسان يتسامح، يفهم، يقفل المشكل مثلا، الحكاية يقفلها، بصح ما يخسرش الناس. مثلا هاد la personne ما نخسرهاش، نقفل المشكل ونحل المشكل، ولا نحل المشكل ولا نهيت المشكل، ما ننهيش العلاقه، ننهي المشكل ولا ننهي الحاجة اللي دارت المشكل. 57 ماشي 55، 57 à la fin madame. نقول لكم الحمد لله كي راكم بخير، راني رايحة نتلاقى بكم ان شاء الله الايامات الجايين. دمتم بخير، السلام عليكم، نحبكم بزاف، دمتم. ما تنساوش متابعة على الفيسبوك، الفيسبوك راهو 2 ملايين قريب 200، بفضل المتابعين والمتابعات تاوعي اللي نحبهم ونحبهم بزاف. دائما نستناو الجديد كثرة كثرة على الفيسبوك. كاين les directs تاع الماكله، تاع الطياب، وكاين les directs اللي نديروهم. ال direct تاع la semaine passée راكم شفتوه bien، الناس بزاف استفادت، مشطيت حاجاج بالبطاطا. نقول لكم غدوه كاين فيديو بزاف شباب وجديد راح يعجبكم بزاف على الفيسبوك، ومن بعد حنحطوه لكم هنا في التيك توك. دمتم بخير، نحبكم بزاف، دمتم.